بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ مساء الفل عليكم. هنعمل مع بعض النهارده بقى ايه؟ بما ان ورق العنب مغرق الاسواق وجميل جدا، فطبعا قلنا نعمل تشكيله من محاشي ورق العنب. طبعا هنعمل الكفته وكفته ورق العنب بالبطاطس، وهنعمل ورق العنب السيجار مع الكفته، وهنعمل طبعا ورق العنب مع الفراخ. اوكي، وانا قبل كده عامله معاكم ورق العنب على مع اللحمه في طبعا في فيديوهات قديمه. تمام، سامحوني على ان صوتي مش قادره اتكلم. زي ما انتم شايفين، بسم الله ما شاء الله، تشكيله جميله جدا. اللهم صل على النبي. طبعا هقول لكم دلوقتي هنعمل ايه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه وسلم. بص، الكفته طريه وجميله جدا، والسيجار بقى ما شاء الله، السيجار شكله روعه زي ما انتم شايفين. طبعا احنا بنحشيه حشوه مختلفه كده عما بنحشي يعني. وزي ما انتم شايفين الكفته، بس التصوير ما جاش قوي بتاع الكفته، معلش بقى، بس الكفته جميله جدا. طبعا هنا معايا نص رغيف مبلول، انا بليته يعني عيش، انا عايزاها اضيفه على الكفته المره دي. يعني كل مره بضيف مكونات تانية، المره دي انا حابه اضيف نص رغيف من العيش. معانا بصل، معانا كزبره خضراء، معانا توم، ومعانا قرن فلفل، وطبعا ايه، وفصين من التوم قلتلكم. وطبعا ضربنا الكلام الجامد ده مع مع الكبه، وصفينا البصله من اي سوائل فيها، وصفينا رغيف العيش برضو بعد ما طحناه، نص رغيف عيش بس، ما نضيفش اكتر من كده على نص كيلو لحمه. تمام. وطبعا ضفت التوابل اللي هي عباره عن توابل لحمه، فلفل اسمر، وطبعا شويه من البابريكا، وشويه من الملح، وطبعا قلبت الكلام الجميل دون، وهبتدي اصبع كام صبع كده اعملهم للطاجن، والباقي هركنه في التلاجة. هقول لكم هعمل فيه ايه دلوقتي. تمام كده، انا هصبعها زي ما انتم شايفين. هنا بقى هنعمل تسبيكة المحشي. دبلنا بصلايه، نزلنا عليها بقرن فلفل اخضر كده، ونزلنا عليها طبعا بصلصه طماطم او طماطم فريش. طبعا غسلنا ورق العنب وسلقناه، وضفت عليه معلقه من الزيت عشان انا بحب اضيف الزيت، بيديله لمعه، وفي نفس الوقت بيبقى سهل معانا لما بنمسكه، الملمس بتاعه كده بيبقى بيتسلق معانا سهل يعني. اوكي. طبعا هنا معانا كام حبايه من البطاطس، انا هقطعها على شكل مثلث عشان انا هحشي ورق العنب، هحشيه زي السمبوسه كده يعني، حجبه. وانا عامله الطريقه دي مع في قناه قبل كده مسبقه، هتلاقوها بالتفصيل. المحشي ورق العنب الحجاب، او المثلث، او اللي هو بيبقى شكل السمبوسه يعني، او لفه السمبوسه. اوكي. طبعا البطاطس انا هحمرها، بس هقول لكم دلوقتي هنعمل ايه. طبعا هنا تسبيكه المحشي، ضفنا عليها التوابل مشكله، وكمون وكزبره، وهنا وملح طبعا. وهنا ابتدينا طبعا ايه، نحمر البطاطس. انا بحمر البطاطس ليه قبل ما احطها في الطاجن؟ اما بحمر البطاطس بتدي كفر معانا، بيخلي البطاطس متماسكه في الفرن. لو احنا حطيناها كده هتتهري معانا. طبعا في نفس الزيت نزلت بالفراخ اللي انا غسلاها ومتبلاها بشويه توابل حلوين، طبعا فلفل اسمر بقى وتوابل الفراخ يعني، وتبلتها شويه كده. وبعدين ابتدي ان انا ايه، اشوحها وهحمرها كانها هتتحرق، يعني كانكم هتحرقوها. ليه بقى؟ عشان قبل ما بتنزل في الطاجن وتاخد الشوربه معاها، اللون بتاعها بيغير، فاحنا عايزين نحتفظ بلون الفراخ. وكذلك هنعمل في الكفته. انا الكفته هنا عملت فيها ايه؟ انا الكفته هنا هعمل لها كفر دقيق. ليه بقى؟ عشان انا عايزه المسام بتاعها يتقفل، عشان يعني من بره تبقى حمراء، وتبقى والدقيق يقفل مسام الكفته، تقوم تبقى من جوه طريه. لما نيجي بقى برضك ننزل عليها صوص الشوربه، ما يكتمش الشوربه، ما يكتمش الكفته معانا. اوكي. طبعا انا الطريقه دي عاملاها حصريه يعني، بتاعت الكفته ما حدش عاملها. كله بيعمل بالفراخ واللحمه، انا قلت كده جرب المحشي بالكفته. هنا بقيت كميه اللحمه، ضفت كزبره، ضفت معلقتين من الصلصه، وضفت معلقتين من الرز اختياري يعني، ممكن يضيف رز، ممكن لا، نكتفي باللحمه المفرومه، بس انا حبيت اضيف معلقتين من الرز كده. تمام. بدأت اقلب طبعا الخلطه الجميله. هنا بقى هنعمل ايه؟ هنعمل كفتة ورق العنب. طبعا بنحشي كده ورق العنب باللحمة المفرومة زي ما انتم شايفين، ونبتدي نلف طبعا لفة السمبوسة كلنا عارفينها، برضو بوريها لكم، بنلف قرطاس كده، وبعدين دخلنا بقيتها كده زي ما انتم شايفين.
واتلفت معانا لفة السمبوسة الجميلة. وهنبتدي طبعا نعمل بقية الكمية دي كده معانا. دي اسمها كفتة ورق العنب، عشان ما نتلخبطش كده خليكم معايا خطوة خطوة. اوكي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه وسلم. طبعا هنخلص بقية الكمية وهنحشيها على طول. انا بحب الحشوة دي جدا، اللي هي الحجاب. ماما بقى وحماتي ربنا يمسيهم الخير هما اللي معلمهاني، انا بحب احشيها. طبعا احنا لو هنعمل الكفتة بقى، طبعا الطريقة اللي انا بوريها لكم دي دلوقتي اللي في ايديا دي الطريقة المعتادة اللي هي بتبقى على اللي احنا بنبقى عارفينها يعني. اوكي. انا بس حبيت احملها حجاب يعني، لكن هو في العادي بتتحشي مدورة. بنعمل ورقة عكس ورقة ونحط اللحمة المفرومة ونلفها دائرة كده. اوكي. هنا بقى طبعا انا برصيت فرشت فرشة في الطاجن، بس معلش الطاجن مش باين قوي. فرشت فرشة بصل على طماطم، وابتديت ارص طبعا زي ما انتم شايفين كده، واحدة بطاطساية وواحدة ورقة عنب. اوكي. وهنا بقى طبعا برضو عملنا الطاجن بتاعنا، فرشناه بالليمون والبصل زي ما انتم شايفين والطماطم، ورصيت طبعا الكفته اللي انا حمرتها. هنا هنعمل بقى طاجن ورق العنب بالكفته. في طاجن ورق العنب بالفراخ، في طاجن ورق عنب باللحمه. هنعمله بالكفته النهارده وبالفراخ. قبل كده عاملينه معاكم باللحمه. طبعا قلبنا الخضره على الصلصه على الرز. وهنبتدي ان احنا هنا بقى ان احنا نصبع طبعا السيجار. هنعمل سيجار ورق العنب. معلش انا مسرعه الفيديو ممكن مش باين قوي، بس انا هقول لكم اهو. احنا بنحط طبعا اللحمه الرز، ونبتدي نتني تانية كده، تانية بسيطة قوي من هنا بحيث الورقة تبقى مفرودة معانا، وتانية بسيطة من هنا. وبعدين بنبتدي نلف كده زي السيجار او الرول يعني. تمام. زي ما انتم شايفين كده بيطلع بقى طويل كده وسرح معانا وجميل جدا. تمام. وهنبتدي طبعا نخلص الكمية كلها. يبقى احنا كده خلصنا طاجن ورق العنب باللحم. اخر طاجن معانا هنعمل بقى طاجن ورق العنب بالفراخ. طبعا الفراخ بتاعتنا برضو فرشنا الطاجن بالجزر وبالبصل، وابتدينا ننزل بالفراخ. الاول هنحشي التجويف اللي ما بين الفراخ ده، نلمه خالص عشان لما نيجي نعمل اول طبقة تبقى متساوية معانا. وبعدين هنبتدي نلف دوران في الطاجن كده لما نخلصه. ولو عندكم طاجن غويط عن كده يبقى طبعا هياخد ورق عنب اكتر، هيبقى جميل كده حتى في الرصه بتاعته. وهنا ما كانش مظبوط قوي لان ورق العنب كان قليل على الطاجن، فكانت الرصه بتاعته يعني. انا عامله قبل كده طواجن، خشوا شوفوها في الفيديوهات القديمه جميله جدا. بصوا بقى رصه ما شاء الله ورق العنب الطاجن طبعا عاملينه جميل جدا، اللي هو اللحمه قصدي ورق العنب بالكفته يعني. سامحوني بقى على انا مش مركزه في الكلام شويه. وهنا طبعا معانا الشوربه. ضفنا الشوربه على معلقتين حلوين من الصلصه، وهنبتدي نسقي طاجن البطاطس اللي هو بالكفته. تمام. وبرده الشوربه بتاعتنا بقى العاديه طبعا مش عليها صلصه كتيره، صلصه بسيطه. هنبتدي طبعا نحشي طبعا، ندي معيار الطواجن بتاعتنا، وهنبتدي نغطيها وهندخلها الفرن بقى الطواجن كلها معانا لمده من ساعه لساعه وربع كده. تمام. زي ما انتوا شايفين هنبتدي طبعا اكمل كده. اكله لذيذه جدا. طبعا حطيت الطاجن بتاعنا في قلب صينيه لانه كان رقيق معايا، خفت يتحرق. وهنا طبعا معانا شويه كوسه بقى كده عملناهم برضو عشان الاكله تكمل معانا. وابتدينا ندي طبعا عيار الشوربه بتاعتها برضو وهنسويها على البوتاجاز. الاكل خلص معانا. الاكل تحفه جدا. تشكيله جميله من ورق العنب، نقدر نعتمدها في العزومات. زي ما انتم شايفين بصوا الطاجن روعه روعه يعني، ما شاء الله جميل جدا يعني. زي ما انتم شايفين كده الكفته طريه وممتازه والله. اتبعوا بس الخطوات اللي قلت لكم عليها كويس جدا عشان الكفته ما تبقاش مكتومه معانا. وطبعا بنرصص بقى واحده بقى بطاطسيه كده مع واحده بقى ورق عنب. وطبعا طاجن ورق العنب بالبطاطس ده اللي هو كفته البطاطس بيحتاج جنبه رز. انا بس عملته النهارده مع المحشي، لكن هو بيحتاج جنبه بيبقى طعم عشان فيه بطاطس بيبقى محتاج رز. ممكن نعمله طبق لوحده كده يعني. تمام. وهنا طبعا الاكل خلص معانا روعه جدا، والكوسه جميله جدا بسم الله ما شاء الله. الاكل كان طالع يعني ما شاء الله والله بجد. ودي طبعا طاجن الفراخ بالورق العنب روعه برضو. يعني مش راضيه عنه، بس هو طلع جميل يعني. الرصه بتاعته انا بحب ارصها رصه معينه كده، اكمنه هو بقى كان قليل فما ترصش معايا زي ما انا كنت متوقعه، بس هو جميل جدا.